السلام عليكم، شكرا معكم حلقة جديدة وموضوع جديد من قناة انا مشنا ادم ستيفن. لا تنسون like و subscribe واشتراك بالقناة وال comment والتعليقات اريده وال like. شباب، اذا يعجبكم المقطع اليوم، المقطع ولا لعب ولا شي، بس راح نشوفكم my games PS، يعني العاب ال Play 4، ال PS 4 راح اشوفكم اياه. اول عندنا اول لعبة Homefront الفلداي الخاصة، اللعبة بالأمريكية Homefront The Revolt. شباب، راح افتحها اشوفكم. هذا الغراض اللي بيه شباب، هذا الغراض اللي بيه. شوف شوف شباب، هذا الغراض اللي بيه هذا. شوف هذا اللعبة القرص، على مود لا تقولون لا ما بي. هذا القرص شباب. ان شاء الله يعجبكم المقطع ان شاء الله. هذا القرص. okay شباب، شفتوا اللعبة طبعا، هذا فوق 18. طبعا شباب، هذا يعني ختمته شوية فختمته. بس عندنا لعبة Dying Light The Following، الرعب، الرعب طبعا كلش قوي. تقمزون شباب يعني من سطح الأرض، من هيك يعني تقمزون من بيوت هيجي. شباب، تشوفون Dying Light، الألعاب اثنين، لعبتين شوفناكم. هسه راح نشوفكم لعبة Drive Club، لعبة السيارات، كلش حلو. انا افتح تشوفوا بي فنات هواية يا ذول. السلام عليكم. فنات. شباب، انا اخوة اتمنى تشتركون بقناتي، وما راح ما العب بس اخوي لا، يعني انا راح ابغى عليه واتمنى المقطع. okay شباب، لعبة Drive Club. هسه عندنا لعبة Ghost Recon. Ghost Recon طبعا هسه نزل جديد، الجزء الثاني او يمكن الجزء الأول هذا، ونزل باثنين 2 1 وبعد ابنين، ايه، 2 و3 ولد. هذا Ghost Recon انا راح اختمه طبعا، فراح اختمه شوي باقي Ghost Recon. طيب، ولعبة Mad Max، عندنا لعبة Mad Max هذا خاصة اللعبة بأمريكا، as Mad Max Survival Machine Wasteland، الألعاب اللي فيه خاصة. هسه اللعبة أكثر طبعا هذا بسوني، طلعنا ب Sony 4 Horizon. تقريبا 14 لعبة عندي تقريبا، يعني عندنا 14 لعبة. Horizon Zero Dawn. okay شباب، حطيته خمس لعب، يا خمسة، ست لعبات. شوف، وعندنا Injustice Gods Among Us الامريكي، Injustice الامريكي، بي طبعا شخصيات هواية، خاصة هذا زود وسوبرمان ومايكل، هذا كله يعني شباب راح اختمه. عندنا Uncharted The Lost Legacy، الاثر المفقود. Uncharted طبعا الجزء الخامس، Uncharted الجزء الخامس كلش حلوة. okay شباب، عندنا من 16 فوق. هذا حتى بيفان، هذا هم بيفنات، Uncharted بيفنات. وراح نشوفكم لعبة Call of Duty WW وي الحرب العالمية. ان شاء الله شباب، هذا حطوا فد like بهذا المقطع اللي هسه. شباب، شوفوا ان كام game multiplayer و zombies، ان ال zombies حلو، multiplayer و cam game، هذول كله حلوات. عندنا هنا Call of Duty Modern Warfare Remastered، Call of Duty Modern Warfare Remastered. ان شاء الله يجيكم، خلينا نفتحها. شوف، هذا مال Call of Duty مالتي، لانه هذا هو مالتي، بس الورا هذا عدله. okay شباب، مقطع بعد شوي، يعني 5 دقائق، 5 وما قد. هذا Uncharted 4، كلش حلو هذا هم، بس بال PS 4 موجود. وعندنا WWE 2K. 17 2017. بي بروك ليزنر طاقته 95، ودين امبروز 90، وجون سينا 93. بروك ليزنر فاقوى. هنا عندنا فيفا 17، الفيفا 17، وورد الهنتر، الكس هانتر، الكس هانتر. وهذا ماركو روش طاقته 88، والكس هانتر طاقته 83. وطبعا بي اونلاين، خاصة هذول الدوري القوي، الدوري الانجليزي والاسباني والالماني والش اسمه الهولندي، الدوري الهولندي. هذول الدور اقوياء. الدوري الجميل، الدوري السعودي هو الدوري الجميل. okay شباب، قلت لكم 5 دقائق. واخير لعبة Rocket League، Rocket League. شوفوا شباب، كلش حلو Rocket League. طبعا تحت السيارة الأخيرة ببطاقة اونلاين والموت القرص، بطاقة اونلاين، بطاقة اونلاين، ايه، بطاقة online Rocket League. شباب، ان شاء الله يعجبكم المقطع. لا تنسوا like، subscribe، واشتراك بالقناة، والتعليقات اريده. السلام عليكم.